سلام دبسي أخاب سلام ميديا نحكي وكا سلام ميديا فور تروز كلهم ساعتين تخطاتلتين أبزل لهم سلام عندنا نكونكم نتمنى لو معلت دما نعسرت 4 عامت زعبيو قلعة نايدين مرمرة مسقبرو ودخا يكونن استبهله حونا اتزوسرو سقمتي نايب حقي زنقاد سلازغونه بزعبو كنزاربينا حر غزي كم زعينا شجر زمص طنقن كما يرنا خنفتحهم يقبا بزبل قال حساب ككافلكم سلازدلخو ناب كل خبصح انتي لايك كومنت شير اند سبسكرايب تقولوا بتحتنا يحتت سلازي نابتي ملغتي قدمي مئتاوي اسكن ذا فيديو زي رايوا مرمرة مسقبرنا مرمرة ايتي مرمرة وصيت مسودنا ورحي دبلتي وصيتو ورحي دحر ورحي نانا قل حصر لي ولا جنزب زيادة خف لي مناط عدل يبلين قزيه حراي لمني تاور حصي لما مالتي اب 10 معالتي يلم تني 10 معالت خفي لي مالتي تدخفل بس فين دي خفل وصيت مسناس وصيت مسؤول لهم مزدورنا وتورقه تجتينا كنمول إلنا أنا كنوزينا توصي سكتينا إلنا فريمنا مزدولو ساق أكيد هنا توصيتهم أنا أيضا نقولهم ما دام وش تعين قرونا يفدني كذلك ويا مملكة تخصص كذا حد بزعل ولا ضحك حتى الناي كيدنا وعها عينات كان يتبهيلو دعسة 4 عامات سوى شوعك تماري أقول دخانة تبهيل ندي أنت إليها إما نروح حاضر لكم دلهم أيصرف كوان أنت قل لي سمعتي توازير أنا جنزل خسيرة ليا بلبتي جنزب كله ولا كسب إيه خسيرة زغل عقل ناي حلنا بو أنا نحلنا بو ناي سقى بو خسيرة دلله خرد أكثر له حجي أنا دايك حق زنا زغل عزي دايك حق زكي ليا خالي بالكوان كهار ما قال قليل نعي كسف عقل كهار ما بصرقي قال نعي قليل نجر نيرو جن عدا نجر تمهار كله نحدا نجر قد في الكلام تخيل كخباهم مالت خباهم كابز تيك توك كخباهم لبى مع السبات نحدا سبس انت هذا ولا مليون جنزة بسدر كاسي انت هيوت كتطفل لك تقطفه قال هيوت كتقصل نتقول عاس مع استصفاي بينير نايد دم قرر سلود فولتو نادي هذا بروسيسريت كان تدا مسيها نديها ختمصاس حق زكاي بلون يرخ غير مكر ايوه السخالي هيوت الله ونعا قال نابرا لوا قال حدار لوا كلام كنت شن 10 حدنا تلالنا مزارات حجي انا حما صبايكم كون حما اتقبر سبتري جن نعو بقى طعم يتصرف فغرمكم بزغنا ودغايتو اي ودغاي كون انت بهايله ورقات على بزي فريقكم خلي بزي امنو حد مالكم እግዚአብሔር ይመስገን ኣብዚ ቪድዮ ከም ሰማዕናዮ ነዝሓውና ዘጋጥሞ ካብ ዝውለድ ጀሚሩ ዝቆልዓ ስጋብ ወዲ 14 ዓመት ባዕሉ ከም ደዕበዮ ሻብዓይ ክፍሊ ከም ዘብፅሖ ድሓር ግን ዝኾነ ዝፀራጠሮ ነገር ስለ ዘሎ ዲኤንኤ ይገበር ኢሉ ናይ ዲኤንኤ ምርመራ ምስ ተገብረ እቲ ምርመራ ወይ ድማ ሪዛልት ወዱ ከም ዘይኮነ ፈሊጡ ማለት እዩ ስለዚ ፅቡቕ ነገር ዝገበሮ ነታ ሰበይቲ ወይ ድማ ነዚ ኣደ ዝቆልዓ ወላ ሓንቲ ሕማቕ ነገር ከይገበረ ብሰላም ምፍልላይ ምክንያቱ ኣብ መጽሐፍ ቅዱስ ኮሚ ዝብል ዮሴፍን ማርያምን ኣብ ሓደ ገዛ ይቕመጡ ነይሮም ጠኒሳ ምስራኤ ካብ ካልእ ሰብኣይ ዝጠነሰ ስለ ዝመሰሎ በቃ ከየኽፈአ ሽማ ከየፀለመ ብዳርባ እምኒ ክትጨፍጨፍ ከይገበረ ብሕቡእ ክሓድጋ ሓሰበ ይብል ኣብ መጽሐፍ ቅዱስ ስለዚ ኣብ ሓዳርና ዝኾነ ሕማቕ ነገር ዝኾነ ዘይምትእምማን ዝኾነ ጥልመት ከጓንፈና ከሎ እዚ ብጣዕሚ ከቢድ እኳ እንተኾነ ግን ካብኡ ዝገደደ ድማ እቲ ሰብኣይ ሰበይቱ ቀትል ከሎ እቲ ሰብኣይ ሰበይቱ ኣካላ ከጉድል ወይ ድማ ዝኾነ ገበን ዝኾነ ወንጀል ኣብኣ ክፍፅም ከሎ እንደገና ናይ ጌጋ ምክንያቱ ጌጋ ብጌጋ ጌርካ ኣይትእርሞን ኢኻ ስለዚ እዚ ሓውና ዝገበሮ ናይ ብሓቂ ኣምላኽ ዘመኑ ኩሉ ይባርኽ ኣምላኽ ዘመን ካሕሳ ይግበረሉ ብሰላም ምንም ሕማቕ ነገር ከይገበረ ምንም በቃ ንዓዝ ጎድእ ነገር ከይገበረ ብሰላም ተፈላሊ ግን ካብኡ ዝበልጽ ነገር ድማ ኣሎ እዛ ቪድዮ እዚኣ ራእዮ Ahara Marley Jolie ኣብዚ ቪድዮ እዚ
أنجلينا جولي استبهلت ناب إثيوبيا بمخاد زهران استبهلت هتان بمنم ديت الرهب بعليت بقانقوا ببهلي بهايمانوت بمنم نجر زي رهبة جن سب سلازخانت كاب سب زبلت نجر دماس لزي لمخنياتو سب كاب هايمانوت بلت سب كاب عليت بلت سب كاب زرعي كاب سراي أو كل زي إيرتراونت إثيوبياونت كاب كله سب بلت زابير مسكت لازي نتز بلت نجر نعوت أميتا نزاقل عزيا يعبيا نبز بتصحب حتى حجي أبز عمل زي بسايكولوجي قدامي دغري رخيبه زاقل عملي سازي نحنا دما يترف مالت عليتنا زرقنا مخاب على خزعبه هاي قلعه ولا زعبه هاي قلعه زتشجركو كيف كتعبي اداب تقبري سلازي انا حجي انا كم انا 14 عامت نحد قلعه ودي لنتنا يعبي يوم اقاطامي كان زي عينت انت زغوان فني حسابي بمنم تأمر ايقيرني ولا تقول عكوا نايسغا بوي يلو نابكال خيد انت مرصه انا جن ودي لي زعبيو سغا منጨረሻ مخنياتو ودي ስለዝኾነ ወላዲ ዝبحال بسغا زولدك طراي ديكونه كاتولد جميرو زعبيكا ابزبصح زبصحكا نسون ولادي እግዚአብሔር መስገን ስለዚህ زحونا دما نزي هፃን زي ولا كوا بسغا biological father ويدما بسغا ابو ايهون كن كابزولد جميرو زعبيو علي مليلو سغا ود 14 عامت كخون زبصحون نسو ስለዝኾነ كابتناي سغا ابو نلعلي ابو ازي نسون تزعبيو يمرص بالانت زبلصه زغبرو صبق اندي كن كابو زبلص ነገር ድማ بعلو انت زعبيو جن أبزيا حنت نطبي زوم 70 سبيتن سلستفالاليو اتقول عدما من الوقت مصديو كعبي انت الادليو مرج انا يتقول عخون اتقول عازقن انس ابوي نسخاها مسخاي ازدلي انت لايلو مثلنا يتقول ع انت زحلو بالانا حنت سبيتي اب حدر كلا كابقال كتنس تخليا هو كتنس تخليا سلازي انتي تطنقي بزعبات طنقتات كنزاربينا سلازي حجي نابتي طنقتات كمص እዚ ሽግር እዚ እንታይ ትጠንቁ ካብቲ ጠንቅታት ሓደ ብዙሕ ግዜ እዚ arranged marriage ዝበሃል ነቲ ሰብኣይ መርዓት ከምፅሉ ከለው ወይ ድማ ነታ መርዓት ሰብኣይ ከምፅላ ከለው ታ መርዓት ቅድሚ እዚ መርዓ ምስ ካልእ ሰብ ርክብ ክህልዋ ክእል ምስ ካልእ ሰብ ዕርክነት ክነብራ ይኽእል እዩ ስለዚ ተመርዓ ከላ ነቲ ርክብ ክትበትኮ ስለዘይትኽእል ويدما قلطيفا كتبتكم تدا زي كيلا اتركب تدا قصيلو ني حنت معلت جيجا تنس خمس خلي حجه تمرعاس لزلا كي تنغرو تحاب امو صقيله تقصل تقول عولد تسوي ناتو مسيلو يعب مالتي اقاطامي تدا تبايسوم ويدما تدا تطراطيرو نابديني كم زخمت حجي زرانايو نايديني مرمره خبر كله تقول زيناتو خوين تصنح باسمت سلازي زخونه خمزن دحدا خوينو امرعا انت دا اتينا اتمفتحي قلطيفنا نتزنبر ركب كنبتكوي امرعا وصاي كاب حدار وصاي خاط الكيدان وصاي زخونه عينت ركب كنغبر ايغبانا ام مصحف قدوس ام مصحف مثالي معرف حموشته كاب تقص 10 حموشه جميرو كم زيبل كم بو يسمعوني مايسي خبعي لهذا كابتي زفلفل من جهاد سته من جهان وصاي روباتات كاس ناب ادبابا دو يفسسالو ناهات رايهم غانوت اي كافلوها من جها يبارخ بتا سبيتن سنتكا با يبل كابل ابزي كمبو صنحو كمزي زبل مايسي كاب عيلها راي سته كابتي زفلفل من جهاد استيبل እግዚአብሔር መስገድ ስለዚህ አምላኽ ዛሃብና ኢላሎ ንረዌሉ ንሕጎሰሉ ንባዛሐሉ ዛሃብና ኢላሎ ዛሃብና ምንጭሎ ስለዚህ እንታይ ዝብለሎ መጽሐፍ ቅዱስ ካብ ቁጥራይ ስተ ሰበይቲ ማትካ ሰበይቲ ካልእ ሰበይቲ ኣይትጠምት ካብ ሓዳር ካብ ወጻኢ ምስ ካልእ
ኣይደቅስ ኣትሰበይቲ ድማ ልክዕኸሙ እንተ ደኣ ከምዚ ዓይነት ጌጋ ወይ ከዓ ካብ ሓዳራይ ወፃኢ ካብቲ ቃል ኪዳን ወፃኢ እንተ ደኣ ምስ ካልእ ደቂሰ ወይ ድማ ደቂሳ ግን ከምዚ ዓይነት ሽግር ክፍጠር ይኽእል እዩ ትካፈሎ ነገር ኣሎ ሼር ትገብሮ ነገር ኣሎ እንጀራ ትካፈል ገንዘብ ትካፈል ምኽሪ ትካፈል ብዙሕ ንካፈሎ ነገር ኣሎ እታ ኣምላኽ ንዓኻ ኢሉ ዝሃበካ በዓልቲ ቃል ኪዳንካ ኣደደቅኻ ግን ምስ ወላ ሓደ ኣይትካፈላን ኢኻ እሳ ናትካ ጥራይ እግዚኣብሔር ይመስገን ቀፂሉ ከምዚ ይብል ምንጭኻ ንወፃኢ ሩባታትካስ ናብ ኣደባባይ ኣዶ ይፈሳለዩ ንኣኻ ጥራይ ይኹን ጓኖት ኣይካፈሉኻ ስለዚ እቲ ኣምላኽ ዝሃበካ መርዓት እቲ ኣምላኽ ዝሃበካ በዓልቲ ቃል ኪዳንካ ናትካ ጥራይ ካልእ ሰብ ኣይካፈለካ እዩ ዝብል ዘሎ እግዚኣብሔር ይመስገን በተን ደቂ ኣንስትዮ ወገን ድማ ልክዕኸሙ እንተ ደኣ ሓዳር ጌርክን እሞ ቅድሚኡ ዝኾነ ርክብ ሃሊክን ወይ ነይርክን ሓዳር ምስ ገበርክን ግን ንኻልእ ክትጥምታ ኣይግባእክን ሕጂ ካብዚ ሓሊፍና ድማ ሓደ ግዜ እቲ ሽግር ኮይኑ ዝሪኦ ኣነ ንኣብነት ዝተሸገረ ሰብ ናብ ገዛኻ ምእታው ሓዳር ምስ ገበርካ ሓደ ሰብ እንተ ደኣ ሽጉር ርኢኻ ክትሕግዞ እንተ ደኣ ደሊኻ ብደገ ሓግዞ ኣብ ገዛኻ ይተእቱ ንምንታይ ንሰበይትኻ ናብ ፈተና ተእትዋ ንኣብነት ንስኻ ንዝኾነ ዓርክኻ ድዩ ዘመድካ ካብ ኣፍሪቃ ስፖንሰር ጌርካ ተምፅኦ እሞ ናብዚ ምስ መፀ ቀልጢፉ እግሪ ክተክል ስለ ዘይክእል ንሰለስተ 4 ወርሒ ኣብ ገዛኻ ይቕመጥ ኣብ ገዛኻ ክቕመጥ ከሎ ካብታ ዝኣትወላ ንፅባሒታ ንስኻ ድማ ክሰርሕ ስለ ዘለካ ዝዓብዩ ቆልዑ ስለ ዘለኻ ዝኽፈል ሞርጌጅ ስለ ዘለካ እትመርሑ ሓዳር ስለ ዘለካ ንሱ ክትዕርፍ ኣይትኽእልን ኢኻ ስለዚ ንሱ ከምዚ ሎም ኣትዩ ንስኻ ግን ንፅባሒታ ንጎ ሰዓት 6 ወፂኻ ሓደ ግዜ ሰዓት 4 ክትመፅእ ትኽእል ገሊኡ ስራሕ ግን ስጋብ ሰዓት 7 8 9 10 ወይ ልዕሊኡ ዝሰርሑ ሰባት ኣለዉ 4-5 ሰዓት ጥራይ ደቂሶም እቲ ካልእ ግዜ ግን ኣብ ስራሕ ዝሕልፉ ሰብኡት ኣለዉ ስለዚ እታ በዓልቲ ቃል ኪዳንካ እዚ ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ሕጂ ከምቦ ፅናሕኹ ጓኖት ኣይካፈሉኻ ዝብል ወላ ሓደ ሰብ ክካፈለካ ዘይግብኦ ንስኻ ባዕልኻ በቃ ቅኑዕ ዝመስል ነገር ግን ጌጋ ዝኾነ ነዚ ዘመድካ ነዚ ዓርክኻ ንኽካፈለካ የሕሊፍካ ትህቦ ስለዝኾነ ምስ ሰበይትኻ ንግሆ ንስኻ ስራሕ ምስከድካ ብሓንሳብ ቆርሱ ብሓንሳብ ይምስሑ ብሓንሳብ ይድረሩ يعللو يتصاوتو زدما من لممات سوايزي نسبيتها خلم داي جمر عركنات جمرو محزنات جمرو بحنساب كسحقو جمرو ازدما ناب زيد لي حاتيات ناب زيد لي ودقت حدركا نخفرس طنقي يخون مالتي زيد لي تنسخ متخل زيد لي تشيت مغبار ويدما مسراق كمص سلازخل اتي مفتحيو انت دا سبونسر كتغبر دلو خنكا انت دا اسب كتحجز دلو خنكا بدغ حجزو مخنياتو بحوي صوت هايلن بحوي صوت كلها اتحوي كقصلكاي كنددكاي كطفاكاي غزاها عنوي اب مصحف قدوس كاب زموت هدم سلازبل كاب كمز عينت صوتا كنهدم طراي زغبانا خالق مريچ ايبلو مچمتي صغم بزح اندي اتاسبيتي حد غزي كامطن لعلي بزحا دخنا محزوتا ليتن معلتن ابتغزا ايطفاني ابتغزا مقمط راي استرفن نبر نغو مصا مشت وصا لوم مصا صباح مصا سلازي مستسباي كمز عينت ركب كفترا يخلا مالتي اتاسبيتي مالك عهب نتسباي عركو ليتن معلتن كابتغزا زي فلن تدا خوينو السباي يعرفتو نابتغزا ليتن معلتن زمت تدا خوينو ازدما شجر كفتر خل سلازي اتي مصحف قدوس زبلو نغبر غوانوت اي كافلوخا مالت غوانوت اي كافلوخا نبينخا يخون مالتي እግዚአብሔር መስገን ካብ ከምዛ አይነት ነገር ክንቁጠብ ይግባና ከምዝ እንተ ዳ ኮይኑ በቃ ወላ ዘይኮነ ኣብ ጥርጣሪ ይዘቶና ዛሰበይ ዚያስ ምስ ሰብኣይ ዚ ደቂሳ ክትኮን ትኽልዶ ወይ ድማ ሰብኣይ ዚ ምስ ዛሰበይ ዚያ ምስ ማሓዛይ ደቂሶ ኾን ይኽእል ዶ ኢልና ክንጠራጠር ስለንኽእል እቲ ሓዳር ንኽፈርስ ዘሎ ተኽእሎ ብጣዕሚ ዓቢ እዩ ገለ ደቂ ኣንስትዮ መሓዙት ኣለዋ ኣብ እንዳ ሰብ ሓዳር ከይደን
كاب ساعات كلتا سلسة نايمشت سقاب ساعات عسرت حدا معالتي زمسيا حجي مشت مسكونة أوبر إسان وي تاكسي إسان وي أوتوبوس بهلا إلون سلازي نتسبعي نعاد صحية تباهلو يلا أخمالتي حجي لو معالت خبصها صباح خبصها دحر صباح خبصها من لمماد يفترمو شعو بحنسب كدقسو هوليم سلازي جازي جيجا نايت سبعي تراي زي كونه جيجا نايت سبيتي ونيو مخنياتو نسبعي تحلو سبعي دما نعاء كحلو محلاو مالت سب حليها حلوني جن كبر زلو عينت محلاو كنحلو يقبأنا اتخالق دما اتاسبيتي زخونس زتشجرت محازاديا وي كم تعنتو يزبلوز نوركو سبونسر تقبرا حفتا انت هاليا كابت غزا قلطيفا توصي يزغبا قلطيفا اغراخ تكل قلطيفا كل نجر بقى ابت غزا اب مصحف قدوس انت يزبل سبعي ابونا ديون حدد مسبيتو يطبق مساد ما حدا سغا يخونو يبل اغزابير مسكن مسحفتا يكونن مسمحزا يكونن مزمدا يكونن اتسبعي بزح غزي اتي ناي فقر غزي اتي كواليتي تايم بحال كحلفو زغبا مسبيتو مبر مسمحزو تا يكونن سلازي ابت غزا انت راخينو حد غزي اكرادنا نايتن اغايش طعي كيكون خلي ابدلنا يو نامنا تابز انا زلخو عد قرص لزخونه اتنخدنو بقى ناي قر خداونتي ابت موقت غزي دما تندقنسيو بقى هنغزان غيرن تلز حسبو ناي موقت كداونتي خدنا خلاي كمز عينت قلع زخونه اكرادنا سرعت زي بلا اكرادنا دما نابكالي نجر كمرح سلازخل كم مجمريا ابت غزا خاسي كمز عينت اتموسفير زفتر قدات ويدما خمز عينت قرارات زي مفتر كل غزي طنقو ويدما طنقات كنكون يغبانا اموداتا نتوم سقوت نرأسي حويسه كبلو زدلي نحنا رأسي نايت حدر قند واناتات نايت حدر تحتتي نايت حدر نحنا سلازخنا عرق نقبر كلنا ويدما محزا نقبر كلنا سبعي من سبعي سبيتي دما من سبيتي انبر حد غزي اتسبعي سبيت محزا لاتو كابتا سبيتو وصاي مالتي حجتي محزا يخجمر كلهم مجمريا منالبات نصهنا بزلو مغدي خون خلي جن قدب انت ازي غيرلو معلتي ن4 ساعات 5 ساعات زعلل انت اخوينو حلف حليفو نسبيتو زي نغرا مستيرات نتا محزايلو زعلا زلو كعلا انت اجميرو تطويل حسب غبو مخنياتو دحر بزح معلال دحر بزح كم زعينت ركب مغبار اتركب نابكال حليفو ابتحضر صقم كم تصخلي اتا سبيت دما لكعهمو انت دا كاب سوء حليفه قال سوء محزا انت اغيرا دي محزايو ولا حنت نجر يبلنان حجي اتي محزنت دحر ناب عركنت قير خلي كالاي ولا نتسوأيكسي نمنتا بحتو تأتويو نمنتا ترطار تأتويو كمزي ابتي قندي تحستون اذا نايلو معلتي ملقتي ولا كابو كاب سوأيكي وليد كخلخي ملكعنا يتقولعا من البط نبوو انت زي مسيلو وين عقت زي مسيلو اتسوأي كل غزي ابترطرا يزنبر ازس وديدي ازي نعاي مسلني ازي كم زندابله بقى ابچنق ازنبر سلازي محزنت ناي سبعي من سبعي محزنت ناي سبيتي دما من سبيتي بستخالنا قبلو زل انتاي مصحف قدوس كاب زموت هدام سلازبل كاب تخنا هادمو زغبا نجر كنا هادمي زغبانا حنت ناي مچرش علاي كعلكو حدا غزي زخونو خلته فقرات تبايسومسي دحر اتافقاري دبداب صحف جميرو ناتا زفقرا اما علتي مجمري حنت دبدابه دحر اما علت خلته دبدابه اندابله اما علتي اسرا دبدابه كسدلا جميرو بقى دبدابه ابلع له دبدابه دحر اتا تاغول اتا تفقاريت غول
مستي بوستات زبالات حلا زنبره مسؤول ركب جميرة مسؤول تمرعة سلامتاي أما عالتي إسراق زي سلزريا أما عالتي إسراق زي سلزرخوا نحنا دما أتوم سب حدر تي إسراق زيس مسويتنا دينا نحلفو ولا مس محجوتنا مخا مس أنت أراوي صوتا ترى أخم وينو نحررنا أبسقات بقى بتعني أبز سقق بوتاينا أقميتنا يزلنا نسبيتنا دما أنت دا نحنا مس عرختنا مس محجوتنا نكافل أخوينا صباح نقول ولا نتصه تخلا بقى هنجنا كنجمرنا ذا سب سياسي نتصه تريا زعل كيسي كم زري سلازي أما تحب قدس كوم يزول أتا مرعاتك زابير مسكن أتا أملاخ ذهبك مرعات لك كم تخلي ويني أو وشات أيا تخلو ويني أبدأ أي تكلني أبجزات تخلو حتصر ما تقبرلو أتا حتصر زابير مسكن نسخات رأيها تولعو نسخات رأيها إنجاي تقبرو سلازي أملاخ حداركم يبارخ جن أما تحب قدس تنقاقه يحلوكا مسوعل دما يغاردك سلازبل بتنقاقن بمسوعلن كنكيد قويتا يردانا نسب حليها تحلوه يتخليها سلازي صبو حدار مكوار دلو حدار مفقار دلو حدار كلونا انت دا أدلينا نابق زي أبيهر نمتا اتناي مجمريا سقومتي نايب حقي كريستيان مخاني كريستيان مخان مالت نجزي أبيهر مفلات نجزي أبيهر مسعب نجزي أبيهر مفقر نعو مجزاء إجزابير مسكن نجزاء أبيهر كنجزو أخلنا نجزاء أبيهر زي كنا نتعومون إحنا إنا نتكب نأمنت أمت حف قدوس يوسف زتبهله صبق من سي حد زي حد شجرة قاتيمو نصدما نابتي عند بوتيفار زتبهله جزا كم حد سرح دنيا خوين خسرح خلو إتا سيتتي بعد سلطان مسؤخ دكس مسدلت نسا زي تريو نسوغن زريو نجر نيرو نسول مانتايو اغزيابير ندارأي از حماق نجر زي از زموت زي اي قبر نيلو كدانو دربي الله هيدو اغزيابير مسكن سلازي انت دا نغزيابير كنفرهون دلخونا مجمريا خنفولط لنا مخنياتو نزيت فولطو نجر هيتفرهون يخا نحنا انبسا نبري ينو نزيوم كونزيوم زامسلو انسساتات نفرحهم كم زقاسلو سلان فلطينا نجزابير زين فرهود ما سلا زين فلطينا كنفلطو نسعبو اغزابير مسكن نجزابير انتدا سعيبنا يو نجزابير كنفرهون يجمر سلا زخونه حدارنا خصبق من انتي نجزابير كنفرهو من انتي مصحف قدوس ننبب نابت كريستيان نخيد كريستيانات نخون تنايت كريستناسي امينن هاليلويان مزلالن طرايت يكونه نابرا سلا زخونه نتنابرا كنبرون بقس اغزابير مسكن اغزابير دما حجزناي شعو كل نجرنا صبوق خوني ابصراح بلوصات اب حدرنا دما بطعمي اموناتكم كوننا املاخ زمنكم كل يبارخ نبرختكم تبارخ